السلام عليكم يا شباب. هنتكلم النهارده عن الكونكتورز وازاي لو هنا عندنا فاميلي نقدر نعمل لها اتنين كونكتورز ونبورهم على لوحتين. يعني مثلا ولنفترض عندنا فلور بوكس، تمام. بيبقى مثلا في سوكيتس ايمرجنسي وسوكيت نورمال، فهنعمل كونكتور للإيمرجنسي وكونكتور للنورمال، وبعد كده نبورهم على لوحة نورمال ولوحة إيمرجنسي. ازاي نقدر نعمل الكلام ده؟ عندنا اهي اللوحة بتاعتنا، هنعمل لها edit family، تفتح معانا سواء في 3D أو reference level. هنبدأ نضيف الكونكتورز بتاعتنا، electrical connector على الفيس، ونختار الفيس اللي احنا هنضيف عليه الكونكتور. وليكن ده أول كونكتور اتضاف معانا. نضيف كونكتور تاني، طبعا هو اتضاف كونكتور تاني ولكن هما فوق بعض. ازاي طيب نقدر نعرف الكلام ده؟ هنلاقي كونكتور 2 وكونكتور 1. طب احنا عايزين نعدل الكلام ده، فببساطة ممكن نحوش كونكتور منهم ونضيفه على وش تاني مثلا. كده احنا حذفنا كونكتور منهم بديليت. هنعمل كونكتور تاني ونضيفه على وش تاني من الوشوش، وليكن ده. هنلاحظ اهو الكونكتور موجود، هو بس اسمه كونكتور 3 عشان احنا ضفنا 3 كونكتورز ومسحنا واحد، فده الكونكتور التالت معانا. طيب عايزين بقى نعمل كونكتور منهم نورمال وكونكتور امرجنسي. ببساطة نعمل واحد منهم نورمال وليكن كونكتور رقم 2. هنختار مثلا كونكتور ديسكريبشن، نكتب فيها نورمال، ونحدد لود كلاسيفيكيشن اللي عايزينها للكونكتور او السوكتس اللي فيه. وليكن مثلا نخليها نورمال، ومثلا ديماند فاكتور نعمل لها باور وليكن 60%. وكمان ممكن نعمل emergency بالمرة، والديماند فاكتور برضه نفس الكلام، نعمل emergency 100% وندوس اوكي، والاتنين هيكونوا باور. ونختار نورمال عشان احنا عملنا نورمال الاول. كده الكونكتور ده بقى نورمال، الفولت بتاعه نخليه 220، 1 فول، ابيرنت باور 180. دوس ابلاي. تمام. الكونكتور التاني بقى نفس الكلام، الفولت بتاعنا 220، ابيرنت باور 180، description emergency، وندوس ابلاي. تمام. ونغير اللود كلاسيفيكيشن بالمرة. هنخليه emergency. تمام. وبكده احنا عملنا emergency كونكتور ونورمال كونكتور. نعمل لود انتو بروجكت، overwrite. هنلاحظ ظهر عندنا 2 كونكتورز اهو، الاول والتاني. هنلاحظ ان ده هو الامرجنسي وده النورمال. تمام. نبدأ نعمل لهم باور بقى. ازاي؟ عادي بقى باور كده. احنا عاملين دي لوحة النورمال، دي لوحة امرجنسي. هنبدأ نعمل باور. هنلاحظ الديسكريبشن بتاع الكونكتور الظاهر عندنا، هنا النورمال وهنا الامرجنسي. اول حاجة النورمال هنعملها على لوحة النورمال،
كده نكون عملنا اللينيا على لوحة النورمال. بعد كده نمسك تاني الفلور بوكس، هيظهر برضو باور عشان في كونكتور تاني لسه متبورش، هندوس عليه وبعد كده نخليه emergency ونخليه ارك واير، وبتكون كده نكون عملنا باور للاتنين كونكتورز. ممكن نعمل كمان تاج ليهم ونحرك اهو التاج بتاعنا. وبكده نكون خلصنا تبوير الكونكتورز بتاعتنا على اللوحات. السلام عليكم.